أعزائي التلاميذ، السلام عليكم ورحمة الله. إذن في هذا الفرض ينطلق جسم صلب S كتلته M تساوي 200 جرام من نقطة A بدون سرعة بدئية وفق مسار دائري AB. شعاعه R فيصل إلى النقطة B بسرعة VB، إذن 2 متر بار سكوند. يعني يواصل حركته على مسار أفقي BC، لاحظوا معايا BC، ثم يصل إلى مستوى مائل بزاوية ألفا تساوي 30 درجة بالنسبة للمستوى الأفقي، ثم يصل إلى النقطة D بسرعة منعدمة. إذا نعتبر احتكاكات مهملة على الجزء AB. إذا بتطبيق مبرهنة الطاقة الحركية بين A و B أوجد R شعاع المسار الدائري. ثانيا، علما أن الجسم يصل إلى النقطة C بسرعة VC تساوي 1 متر بار سكوند، بتطبيق مبرهنة الطاقة الحركية بين B و C أحسب شغل القوة المطبقة من طرف سطح التماس على جسم S، ثم استنتج طبيعة التماس. ثالثا، استنتج F شدة قوة الاحتكاك، نعطي BC تساوي 2 أمتار يعني 2 متر. رابعا، يواصل الجسم S حركته فوق السطح الدسي المائل بدون احتكاك فيتوقف عند النقطة D، يعني سيتوقف عند النقطة D. رابعا، بتطبيق مبرهنة الطاقة الحركية بين C و D أوجد قيمة الارتفاع H، ثم استنتج قيمة المسافة. إذن قيمة المسافة CD. إذن الوليدات، هنا عندنا هذا الامتحان. دائما أولا سنركز على المعطيات. إذن أول شيء لديكم جسم عنده الكتلة في النقطة A. إذن غنشوف النقطة A بدون سرعة بدئية، يعني السرعة VA تساوي 0، وأعطاني أن لا توجد احتكاكات في الجزء AB. إلى التصحيح. دونك أول شيء إذن سنستعمل مبرهنة الطاقة الحركية بين النقطة A و B. إذن أول شيء ما هي مبرهنة الطاقة الحركية؟ إذن كناخدو نقطة الانطلاق ونقطة الوصول. إذن جا قال لي هو نطبق مبرهنة الطاقة بين A و B. إذن بتطبيق، إذن غنديرو E C B، يعني الطاقة الحركية في نقطة الوصول ناقص الطاقة الحركية في نقطة الانطلاق تساوي، إذن تساوي مجموع أشغال القوى المطبقة على الجسم S. بيان سور كاين عندنا شغل القوة B هكذا زائد شغل القوة R. إذن هذه القوة R شنو هي القوة التي يطبقها السطح، هذا السطح AB، هذا السطح المائل الدائري. ثم P هو وزن الجسم، وزن الجسم S. إذن الوليدات أشنو قال لي هنا في المعطيات؟ قال لنا AB أن الاحتكاكات مهملة في AB، يعني أن R راه عمودية على AB. يعني ماذا يعني R كتكون هكذا، R هكذا، دونك R فهي عمودية. إذن شغل القوة R يساوي 0. إذن شغل القوة R يساوي 0. وما ننساش أن الجسم ينطلق من النقطة A بدون سرعة، يعني سرعته منعدمة، يعني VA إيكال 0. دونك الوليدات هنايا هاد من طبيعة الحال ECA اش كنعنيو بها؟ هي 1 دومي MVA او كاري، هادي كتساوي 0. دونك هادي فهي منعدمة والشغل ديال R منعدم. إذن غتكون عندنا ECB اللي كنعرفوها هي 1 دومي M فوا V B او كاري، اللي كتساوي ليا شغل القوة P اللي كنعرفوه هو M فوا G فوا H. اشن هي H؟ دونك فوالا A فوالا B. دونك هنايا هو هذا الاختلاف في الارتفاع بين B و A. من طبيعة الحال كيكون عندنا هذا هو الأرض، يعني كناخدوها كمرجع. إذن هذه هي المسافة H، هي هذه المسافة H في هذه الحالة راه كتساوي R. دونك هنا غندير MG فوا R. إذن أنا عندي لاماس إيسي، يعني ممكن نضرب على هاد لاماس. دونك R كتساوي ليا هاد
ان دومي يعني في بي او كاري وكنقسموها على هاد الجي. دونك فوالا هذه هي العلاقة ديال ار تساوي ان دومي في بي او كاري على جي. اذا عندكم العلاقة ان دومي في بي او كاري كتساوي ليا جي فوا ار. اذا ار كتساوي ليا 1 سور 2 جي فوا بي او كاري، ولا ها هي كوم سا. دونك كتطبيق عددي اذا عندنا دونك في بي راه هي 2 متر بار سكوند، يعني راه هي 2 او كاري سور 2 فوا الجي اللي كتساوي عندي 10. اذا اللي حسبت هنايا من طبيعة الحال 4 على 2 هي 2 على 10 اللي كتساوي ليا 0.2 متر. اذا هذا هو الجواب بالنسبة للسؤال الأول. إذا حتى لا أطيل عليكم أعزائي، قال لي أحسب شغل القوة R، يعني القوة التي يطبقها السطح بي سي، لدينا السطح بي سي على الجسم S. إذا نطبق مبرهنة الطاقة الحركية على الجسم S بين B و C. إذا الوليدات من طبيعة الحال نقطة بين B و C، إذا كنبداو ب ECC، يعني EC يعني الانرجي سينيتيك، يعني الطاقة الحركية في النقطة C ناقص الطاقة الحركية في النقطة B. إذا هذه نقطة الانطلاق، هذه نقطة الوصول، تساوي شغل القوى المطبقة على الجسم. من طبيعة الحال كاين هنايا شغل القوة R يعني ديال السطح، و P أيضا. دونك وشغل القوة P بيان سور هاد كنكتبوهم بين من بي إلى سي، من بي إلى سي، من بي إلى سي. إذا لاحظوا معايا الوليدات في هذه الحالة هذه قال لي أحسب شغل القوة. لاحظوا معايا أن بي دائما تكون عمودية على السطح، على سطح أفقي هكذا. ملي كنقولوا سطح أفقي وهي دائما تتجه أو منحاها دائما أو اتجاهها دائما يكون عمودي. إذا هذه هي بي، فهي عمودية على بي سي. إذا شغل القوة بي فهو يساوي 0. إذا حنا إذا شغل القوة، حنا بغينا شغل القوة R. إذا الوليدات شغل القوة R في هذه الحالة من بي نحو سي يساوي شغل يعني طاقة الجسم في النقطة سي اللي كتساوي لي ان دومي فوا ام فوا سي او كاري ناقص ان دومي فوا ام فوا بي او كاري. دونك الوليدات هنا ممكن نعمل ب ان دومي ام، دونك غتكون عندي في سي او كاري موان في بي او كاري، و تطبيق عددي. اذا ان دومي عندنا لا ماس هي 0.2 يعني ام كتساوي لك 200 غرام، حولها لكيلوغرام هي 0.2 كيلوغرام. دونك في سي او كاري راه عرفنا هي 1 متر بار سكوند، دونك او كاري 1 او كاري موان 2 او كاري. اذا كندير الحساب غنلقى موان 0.3 جول. اذا دائما الوليدات القوى من طبيعة الحال ملي كتكون عندنا قوة مقاومة لحركة الجسم، اذا هنا كتكون شغلها فهو سالب. إذا ماذا نقول؟ نقول أن هناك مقاومة أو احتكاك. نعم. إذا هنا نستنتج أن شغل القوة R من طبيعة الحال غير منعدم. إذا هنا فهو عدد، إذا عندنا عدد رغم أنه سالب، إذا فهو غير منعدم. نقول أن التماس بين السطح الأفقي و S يعني والجسم يكون بتماس، يكون باحتكاك. التماس فهو باحتكاك، يعني احتكاك بعض. إذا يكون باحتكاك، donc c'est frottement, avec frottement. Donc le corps il roule avec frottement، يعني هناك احتكاك، إذا ينتقل باحتكاك، وبالتالي فشغل القوة فهو غير منعدم. لقينا أنه يساوي ناقص 0.3 جول بيان سور. هنا الآن السؤال قال لي أوجد يعني شدة
القوة، قوة الاحتكاك. إذا أول شيء ماذا نعلم عن راه دائما لها جوج مركبات، هي ان زائد تي، أو ما نسميها ب اف. دونك اف راه هي تي اللي كنعرفو، دونك اف هكذا. دونك أنا شغل القوة ها هي راه كتساوي هي شغل القوة ان زائد شغل القوة اف. لاحظوا معايا ان دائما، إذا مثلا ملي كنتكلموا مثلا هذه هي هكذا، دونك هذه هي ان دائما تكون عمودية على السطح، و هذه هي اف هكذا. دونك فوالا، دونك هذا هو لو كور. دونك ان عمودي على السطح مثلا بين بي و سي، اذا شغل القوة ان فهو منعدم. اذا اف بطبيعة الحال فهي تكون موازية، و بطبيعة الحال فهي موازية لبي سي ولكن مختلفة في المنحى. اذا بيناتهم زاوية ديال 180. اذا الكوس ديال الزاوية راه هو ناقص واحد. اذا هنا الوليدات هذا شغل يساوي اف. اذا هنا كنديرها دونك سي اف سكالير بي سي هكذا، و اف سكالير بي سي راه هو اف فوا بي سي فوا الكوس ديال الزاوية ديال بي. دونك الا جيتو تحسبو كوس ديال بي هو موان زان، دونك سي موان اف فوا بي سي. اذا هذا هو شغل القوة لقيناها دابا هي هذه، اذا نقف بي سي، وبالتالي فاف اذا عندنا شغل القوة شحال لقيناه هو ناقص 0.3 جول. و بي سي اذا لدينا بي سي هي، اذا نعلم ان بي سي هي 2 الامتار. دونك بي سي عندنا هي 2 متر. دونك اف كتساوي ليا ناقص 0.3 على ناقص 2. انا كنجيب هاد ناقص بي سي تحت هنا، وغتولي عندي هي ناقص 3 على ناقص 2 اللي كتساوي ليا هي 0.15 نيوتن. فوالا شدة القوة الاحتكاك هي 0.15 نيوتن. درنا 4 الوليدات، قال لي نطبق مبرهن الطاقة الحركية بين السي والدي، أوجد اش. إذا أول شيء أرسم لكم الرسم. دونك الوليدات هنا في هذا الحالة إذا نطبق مبرهن الطاقة الحركية بين السي والدي. إذا أو سي دي موان أو سي سي كتساوي لي شغل القوة بي بين السي والدي زائد شغل القوة بين السي والدي. إذا هنا قال لي أن الاحتكاك، دونك لا يوجد احتكاك، دونك دونك شغل القوة فهو منعدم، إذا هذا تساوي 0. وأن سرعة الجسم عند النقطة دي فهي منعدمة، إذا أو سي دي فهي تساوي 0. إذا هي تساوي 0، إذا هكذا تساوي 0. إذا غتبقى عندي موان او سي سي، يعني الطاقة الحركية في النقطة سي غندير دونك موان، دونك غندير موان ان دومي ام في سي او كاري كتساوي ليا. إذا شغل القوة بي اللي كنعرفوه هو ام جي اش، ولكن الجسم راه في صعود، إذا كنديرو هنا موان. إذا هنايا راجعوا الدرس الوليدات، موان ام جي اش لأن الجسم يتصاعد. إذا هكذا الجسم فهو في صعود هنا، يعني كنديرو ام جي اش هكذا. دونك غتمشي ليا ام مع ام، وهاد موان ايضا مع موان، دونك اش كتساوي ليا، اذا اش كتساوي ليا في سي او كاري سور 2 جي. اذا الى حسبنا غنلقاو 1 او كاري على 2 في 10 اللي غتساوي لكم هي 0.05. بيان سور هذا راه متر، دونك متر الوليدات هنا. اذا غنلقاوها 0.05 متر. إذا بالنسبة للسؤال الأخير 4 استنتج قيمة المسافة سد. إذا الوليدات من خلال هذا الرسم إذا لدينا ماذا؟ لاحظوا معايا، ها هي سي دي بغينا وعندنا اش وعندنا الزاوية الفا.
إذا نشوف معايا هنا مثلث قائم الزاوية مثلا هنا. إذا غنشوف سينيس ألفا، إذا أشنو كيساوي ليا؟ هو الضلع المقابل، دونك سي اش، على ليبوتينيس هو سي دي أو دي سي. إذا أنا اش عندنا، سينيس دو ألفا عندنا، إذا سي دي، إذا سي دي، إذا بكل سهولة سي دي، إذا عفوا سي دي، دونك سي دي إيكال، بطبيعة الحال نجيبها هنا ونجيب سينيس هنا، إذا اش على سينيس دو سينيس ألفا اللي كيساوي ليا، إذا تطبيق عددي تقل 0.05 بيان سور راه متر على السينيس ديال 30. إذا سينيس دو 30، إذا إلا حسبتو غتلقاو 0.10 متر، إذا 0.10 ديال الأمتار. إذا أعزائي التلاميذ، إلى هنا ينتهي هذا الفيديو. دمتم سالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.